لو انت من الناس اللي بتخس وبعد ما تاكلي حاجه بسيطه بتزيدي بسرعه، او بتحسي ان انت بتخسي عضلات وميه بس والدهون ما بتنزلش خالص لسه موجوده في مكانها، ومجرد ما بتشمي الاكل بترجعي تزيدي تاني اكتر من الاول، يبقى لازم تسمعي اللي جاي، عشان بصراحه كده دي كانت مشكلتي انا كمان. بس تعالي الاول اوريكي صورتي قبل عشان تشوفي الفرق. انا قبل كنت عامله ازاي ودلوقتي انا عامله ازاي. وعلى فكره انا بقالي اكتر من 5 سنين على الوزن ده الحمد لله. انا كنت مدربه بتمرن كل يوم، بس كان وزني ثابت على رقم معين مش راضي ينزل عنه. كنت بعمل دايت كتير، انزل شويه وارجع ازيد بسرعه. وكلنا عارفين انظمه الدايت اللي احنا ما بنكملش فيها عشان كنا بنبقى حاسين بالحرمان وحاسين ان احنا جعانين طول الوقت، لدرجه ان كنت بحس ان بتخن من الهواء. قلت اكيد المشكله ان انا باكل كتير، فعملت دايت وقللت اكلي، لكن النتيجه ما كانتش عاجباني. ما كنتش حاسه ان انا بنزل دهون. المشكله في التمرين. طب ما انا بتمرن كل يوم اصلا كده بطبيعه شغلي يعني. لحد ما قلت انا لازم اخد الموضوع بجد شويه ولازم ادرس. بدات اتعمق شويه موضوع التغذيه واسال نفسي شويه اسئله. ليه في ناس بتاكل بس وزنها دايما ثابت، وفي ناس مجرد ما بتشم ريحه الاكل بتزيد في ثانيه؟ وطبعا انت كمان اكيد سالتي نفسك السؤال ده في يوم من الايام، واكتشفت ان التغذيه عليها عامل مهم جدا. بس التغذيه مش لوحدها هي اللي بتاثر في زياده الوزن والنزول. ومع الدراسه والبحث وكانت الصدمه، اكتشفت حاجه غيرت مفهومي تماما عن النظام الغذائي والتغذيه في العموم. الموضوع مش بس بتاكلي قد ايه، الموضوع جسمك بيتعامل مع الاكل ده ازاي. واكتشفت ان في اكل اول ما بيخش جسمك بيخليكي تجوعي وتحسي ان انت عايزه تاكلي اكتر، وكمان ما بتحسيش بالشبع بسهوله. وساعتها لو انت فاكره ان انت بتاكلي اقل ممكن جسمك يخزن دهون، لان جسمك ده مش بس سعرات داخله وسعرات خارجه. كميه تفاعلات كيميائيه وكميه هرمونات بينتجها جسمك هي اللي مسؤوله عن الجوع والشبع والحرق. تفاصيل كتير قوي بتحصل جوه جسمك ومحدش يعرف عنها حاجه. والاكل بيتقسم ل3 حاجات اساسيه: بروتين ودهون ونشويات. بروتين بيبني ويصلح جسمك، النشويات بتديك الطاقه اللي بتستخدميها في النشاط اليومي البدني العادي، والدهون بتدخل في الهرمونات وصحه الجسم العام، القلب والاوعيه الدمويه والشرايين. بس اللي محدش قالهولك ان النشويات مش نوع واحد، في نوع بسيط وفي نوع معقد، وان كمان البروتينات مش كلها بتتعامل في الجسم بنفس المعامله، والدهون كلها مش واحده، في مشبعه وفي غير مشبعه وفي متحوله وليله كبيره قوي. وجسمك في النهايه ما بيتعاملش مع كل حاجه زي التاني، وده اللي انا ما كنتش فاهماه بقالي سنين، وانا متاكده ان في ناس كتير قوي ما تعرفوش. في الجزء الثاني هشرح لك ايه هي الهرمونات دي بالظبط وازاي تتحكمي فيها عشان جسمك يحرق دهون بجد مش ميه وعض. وانت متابعاني لحد دلوقتي اكتبي في التعليقات متابعه واستني مني الجزء الثاني.